Coucou tout le monde, واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Bienvenue pour une nouvelle vidéo. Alors la vidéo تاع اليوم هي la vidéo تاع les flops، منتجات اللي استعملتهم ما عجبونيش وما ننصحكش بهم، و bien sûr بلا ما تضيع دراهمك فيهم. هادو c'est des flops pour moi. Donc نبداو، ولا plutôt قبل ما نبداو، n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne, activer la cloche باش يلحقوكم les notifications، و bien sûr خلوا لي des commentaires، خلوا لي des j'aime، partagez la vidéo الا كان عجبتكم. Donc sans plus tarder نبداو. اول حاجه نبدا بها هي هاد les disques exfoliants تاع la marque L'Oréal Revitalift Laser 3، فيهم l'acide glycolique. هاهم كيفاش يجوا من الداخل. شوفوا، c'est des cotons جايين imbibés، مشمخين لداخل ب le produit. البنات هادو خطا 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 خطا. شوفوا، ها شوفوا شحال مازال لي. شوفوا، ما خطا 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 يا البنات. شوفوا، ما exfolier ما يديروا والو والو. هادوك درتوهم ولا ما درتوهمش كيف كيف، comme si جوزتو واحد ال coton مشمخ على الوجه وخلاص. يعني صراحه ما عجبونيش، ما عجبونيش، j'aime pas du tout، ما ننصحكمش بهم. هادو pour moi ضياعه الدراهم، voilà. تاني حاجه ما عجبتنيش هي هذا تاع Neutrogena. هادي c'est une lotion tonique زعما désincrustante anti-points noirs، زعما حتنقي لكم وجهكم، تنقص لكم les points noirs. فيها l'acide salicylique. ما عجبتنيش tout simplement parce que je pense هضرت عليها هنايا في une vidéo، والله ما شفيت البنات، mais معليش نعاود، on sait jamais. هذه فيها بزاف l'alcool. اصلا كي تجو تقراو l'ingrédient الاول هو l'alcool، تحرق تحرق تحرق، ماشي الاول، هاي aqua الماء ومن بعد يجي l'alcool. ما عجبتنيش، تحرق تحرق في الوجه، tache séchante، شغل تخلي لك la peau rouge. Alors là les peaux sensibles، les peaux sensibles بعدوا عليها ال maximum. Non mais pour moi c'est un flop. اصلا ما حسيتهاش désincrustat les pores، ما حسيتهاش نقصت لي من les points noirs، ما دارت لي والو. En plus de ça تحرق. شوفوا، j'ai du mal à la terminer. ما non، ما عجبتنيش، pour moi خطا وما ننصحش بها. Voilà. Un autre produit اللي ما عجبنيش هو هذا تاع Sanex، déodorant هذا ولا stick. كنت هضرت عليه من قبل، قلت لكم شوفوا البنات، هذا كنت شريته ça fait longtemps، j'étais en voyage ولقيتو شغل دايرين له promotion، جبتو واحد الربعه ولا شحال. ما عجبونيش يعني صراحه. Alors là في الصيف، شتا شتا plus ou moins demi mal، mais في الصيف c'est une catastrophe، ils sont pas efficaces هادوما تاع Sanex، ما ننصحكمش بيهم. و voilà، كنت هضرت وهضرت وهضرت عليهم في la chaîne، تسمى بلا ما نزيد نطول. Voilà، c'est un flop pour moi. نروحو دوكا لهذا le gel douche تاع Dermomed. هذا البنات ما كيف كيف، c'est un flop pour moi. ريحته ما عجبتنيش، هذه ريحه talc و l'iris، talc مع زهرة السوسن. ما عجبتنيش. هاي لك une fleur violette. ريحته ما كان ما كان ريحته. شوفوا، ريحه الطالك مع la fleur هذيك، ما ريحه ماشي كاع شابه. En plus de ça في الدوش تزيد تتبدل مع l'humidité، مع السخانه تاع الدوش تتبدل، تولي ريحه ما عجبتنيش. En tout cas très très liquide، وحسيتو ما يرغونش، ما على باليش. هو يدير une mousse mais ماشي بزاف. ما عجبنيش انا l'effet تاعو، ما عجبنيش ريحته، ما عجبتنيش. كاين تاع فينوس خير عليه mille fois. شرو تاع فينوس، ما تشروش هذا. نهضر على هذا طالك والسوسن، هذه l'iris. الاخرين مازال ما جربتش، mais هذا c'est un flop pour moi وما ننصحكمش به. شنو تاني؟ هاد le masque capillaire تاع Lizas اللي فيه la kératine وفيه l'huile d'argan. شوفوا déjà texture تاعو، on dirait une crème ماشي un masque. راني كملتو. شوفوا البنات، هادو les produits راني نهضر عليهم en détail في الاخر، في la page تاعي، في ال compte تاعي تيك توك. دوك نخليه لكم في un commentaire، في التعليقات، il est épinglé. دوك ن épingler في les commentaires. روحوا abonnez وني، دوك تلقاو les revues. عجبلت نضل نهضر على les produits. Voilà، donc هذا تاني ما عجبنيش. شوفوا، هو في ال moment un effet instantané هكذا، في ال moment oui عنده un effet، تحسوا هكذا شعركم hydraté، تهدن et tout، mais une fois ينشف الشعر يعاود يتنفخ، l'hydratation هذيك تروح. شغل يعطيك ترطيب في ال moment، mais après non. ما صراحه ما عجبنيش وما ننصحكش به. كاين تاع واسمها، كاين تاع فلوكس خير عليه pour le même prix، 50,000 ولا 55,000. هذا non، ما ننصحش به، ما عندوش زعما un effet waouh. Voilà. وشنو تاني؟ هذا ما فهمتش انا واش هضرت عليه في التيك توك، قلت لكم ما عجبنيش، هاجوا عليا مليح ويصفي الوجه وما على باليش وشنو. انا pour moi ما عجبنيش. ال prix تاعو je pense شريتو 38,000. شوفوا هاني، ها نصفتو، راني تحت راني. تحت la moitié، ما لقيتش عليه نتيجه. انا pour moi هذا c'est comme un gel d'aloe vera، هذا ما كان ما non، pour moi خطا، ما عجبنيش، ما عجبنيش، ما عجبنيش، ما عجبنيش، ما عجبنيش. هاي ال texture تاعو كيفاش تجي، شغل un gel كيما l'aloe vera. شوف، ما non، يرطب والترطيب تاعو ناقص بزاف، en plus يقعد يتلاصق في la peau. ما حسيت لا فيه لا كركم لا والو، ما يدير والو، يعني ما صفى لي وجهي، ما دار لي والو. انا pour moi الماء زغاريت هذا، évitez-le tout simplement. اللي عجبهم، s'il vous plaît، قولوا لي واش عجبكم فيه. انا ما عجبنيش ويبقى راي شخصي، voilà. تاني هاد la crème تاع ليزاس، هادي في ال départ كانت تعجبني ومن بعد ولات ما non. هادي peau normale à sèche، peau normale oui تقدر تعجبكم، sèche non، ما راهيش pour les peaux sèches. واصلا la bleue خير منها في la texture. شوفوا هادي ال défaut تاعها، كي تابليكيوها، شوفوا، تخلي لكم هذاك l'effet blanc. شوفوا، بالسيف باش يتنحى. شوفوا شوفوا، ها مازال ما تنحاش. شوفوا شوفوا، ما non non، la texture تاعها فيها une erreur. شوفوا، تخليكم هذاك le film blanc، بالسيف باش ينشفها، باش تشربها la peau، وكي تشربها خلاص يروح هذاك l'effet d'hydratation، تولي تحسي بلي la peau تاعك ما elle n'est pas hydratée ومازالها تسحق تستعملها une crème hydratante. هذا هو. شوفوا، ومازالت، ها شوفوا في يدي، مازالها بيضه، ما بالسيف باش تدخلوا. Une fois ابسوربيها la peau، كيما قلت لكم، تحسوا بلي ترطيب مازالو ناقص. كيف كيف، pour moi c'est un flop. La bleue خير عليها mille fois، عجبتني la bleue خير صراحه. وشنو تاني؟ هذا le sérum تاع Dermactive، هذا ال violet اللي اسمه Freeze Ease. كيف كيف ما عجبنيش، كنت هضرت عليه ونعاود نهضر عليه encore une fois، je n'ai pas du tout aimé. شغل la texture تاعو تقعد تتلاصق فيه la glycérine بزاف، حسيت بلي معمر ب la glycérine، هي اللي تعطي له هذاك القوام اللي يتلاصق. Donc j'ai pas aimé تاني، ما عجبنيش. يوسخ الشعر، يخلي الشعر متلاصق. Non non، واحد la texture bizarre، ما عجبنيش وما ننصحش به franchement. هذا تاني c'est un flop. نروحو تاني لهذا le gommage ou plutôt le masque تاع فلوكس. شوفوا، la marque Flux généralement تعجبني وتعجبني بزاف، j'ai aimé les produits تاعها، mais هذا حسيتو خطا، يعني خطا خطا البنات. فيه واش فيه؟ فيه الكركم وفيه la carotte، الجزر، pour les peaux à imperfections. قال لك absorbe l'excès de sébum، تسمى راح يشرب لك الزيوت الزائده، راح يضوي لك وجهك ورايح يوحدهولك ويلطونيفي. ما كان حتى حاجه من هادو. بالك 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 il tonifie، تحسوا la peau تاعكم هكذا tonifiée، تحسوا هكذا une sensation شغل هكذا وجهك شغل كيفاش نقول لك، ضوا في ال moment. Mais une fois تستعمليه وتغسليه وتشوفي هذاك l'effet، خلاص يروح tout simplement. L'hydratation تاعو ماشي hydraté بزاف، ما ينقي la peau، ما ينحي لك les imperfections، ما ينقص لك l'excès de sébum. Non، هذا خطا، ما شفتش عليه نتيجه يعني صراحه، وما عجبنيش. واصلا فيه واحد les grains، ما فهمتش les grains هادو، ها هما. باش الى est-ce que صح c'est la poudre تاع الكركم ولا est-ce que c'est الا كان زعما باش يقومي، ما راحش يقومي tout simplement. Les grains ناقصين بزاف، ما يقومي لكش وما حتحسي، ما حاش تحسي اصلا بلي كاين des grains. تشوفيهم ما تحسي لهمش. Je pense من la poudre تاع الكركم، والله اعلم. Mais sinon ما pour moi c'est un flop، ما شفت عليه حتى نتيجه. ونروحو تاني ل un flop اللي شوفوا، كي شفت ال produit هذا خرجت تحمست و حوست عليه حتى bon ما شريتوش، mais لحقني cadeau، tellement تحمست لهداك ال produit. Mais après كي استعملتو، une déception. هذا تاع Pharma 1000، la crème contour des yeux تاعهم، راها غير ما خرجت. شوفوا، كان اللي يبيعوها من 90 حتى ل 120، دوكا نتوما و les cosmétiques. فيها هذه c'est une crème ضد الهالات السوداء، فيها alpha arbutine، فيها la caféine وفيها la vitamine E. Alpha arbutine على بالنا بلي مبيضه، تنحي لك les cernes. La caféine تاني تنقص لك من les cernes، و la vitamine E ترطب. و la caféine تاني تنحي لك من les poches، الانتفاخات اللي يكونوا في le contour des yeux. شوفوا، هاني استعملتها، راني هنا. شوفوا البنات، راح نكملها، ما بقاليش فيها. صراحة ما عجبتنيش. شوفوا، و je le dis وغايدني الحال parce que Farmamille c'est une marque les gommages تاعها يعجبوني، les produits تاعها généralement يعجبوني، mais malheureusement ما عجبتنيش هذه la crème. Pour moi c'est un flop déjà. شوفوا، ما باش الى راح تبان لكم la texture تاعها، pour moi ثقيلة بزاف على un contour des yeux. ماهيش fluide، ماهيش une texture خفيفة fluide اللي تشربها le contour des yeux rapidement. شوفوا وشوفوا كي تابليكيوها كيفاش تقعد. شوفوا، imagine راني نستعملها في يدي، alors là في le contour des yeux ما باش est-ce que راها تبان، mais ما تشربهاش. ها شوفي شوفي، genre ها راني نوري لك باش ما تقولوش لا لا وشغل راني نكذب على la marque ولا. شوفوا، ها شوفوا شوفوا، تقعد بيضه. ها بالسيف باش تشربها la peau. شوف شوفوا، و une fois تشربها la peau ما تحسوش بلي كاينه une hydratation، تحسوا بلي le contour مازالو يحتاج ترطيب. راها pratiquement la même texture كيما هذه تاع ليزاس. ما عجبتنيش، يعني صراحة ما عجبتنيش. انا نحب une crème كي نستعملها تدخل لي في la peau وتخلي لي هذيك l'hydratation. شوفوا، ها تحسي la peau تاعك مازالها شغل مازالها ناشفه. هذه اول حاجه. تاني حاجه، فيها l'alpha arbutine و la caféine. انا pour moi c'est pas assez. ما تبيض، ما تنحي لك les cernes، ما تنقص لك من la couleur foncée تاع les cernes، ما والو. يعني صراحة ما عجبتنيش، ما عجبتنيش. Pour moi c'est un flop. ما لقيت عليها حتى نتيجه، يعني malheureusement voilà. نشوفوا برك la composition: eau traitée، sorbitol، acide stéarique، alpha arbutine، vitamine E و la caféine. شوفوا، هادو اصلا l'alpha arbutine، les actifs اللي فيها، المواد الفعالة كيما l'alpha arbutine، la vitamine E، la caféine، هما في la fin تاع la liste، هما الاخرين. تسمى واش نفهم؟ انا نفهم باللي هادو les matières actives هما النسب اللي قلال بزاف في la composition هادي. Mais non، صراحة pour moi c'est un flop. ما ننصحكمش بها، بلا ما تضيعوا دراهمكم فيها. زيدوا شوية وشروا وحده ما خير. Sinon البنات اللي استعملوا un contour des yeux مليح ولقيتو فيه نتيجة ويصلح، اكتبوا لي en commentaire وخلوا لي باش نتستيه. Franchement هذه flop flop flop، malheureusement malheureusement malheureusement. شغل pour une fois نقولها وغايدني ال produit على راني نهضر عليه هكذا، mais malheureusement ما عجبتنيش. Packaging شباب et tout، mais الترطيب ناقص بزاف والمواد الفعالة فيها ما همش فعالين. النسب تاعهم pour moi je trouve que قلال بزاف باش تلقاي عليهم نتيجه. بالك لو كنت تستعملي 3 4 5 tubes بالك تلقاي نتيجة في les cernes، mais في الترطيب ما كانش. Voilà، donc كانوا هادو هما les flops اللي ما عجبونيش، اللي ما ننصحكمش بيهم. قولوا لي نتوما est-ce que راكم d'accord معايا؟ Est-ce que تشاطروني الراي par rapport لهاد les flops؟ Est-ce que نتوما تاني ما عجبوكمش؟ Est-ce que عجبوكم؟ ولا عجبوكم اكتبوا لي علاه تاني. J'aime bien vous lire. Voilà، donc انا نقول لكم prenez soin de vous et à une prochaine vidéo.